السلام عليكم. كيف حالك؟ زين؟ شوف انت، انا الين راكب مكيف 3 طن جديد. مكيف راكب هبرة خلاص. انا الين راكب مكيف. شوف هذا كله ركب حديد. ركب الين راكب مكيف. شوف انت ini 7 مكيف. الين واحد ركب خلاص. ثاني واحد الين ركب. ini كله مكيف 7 مكيف. واحد مكيف ركب خلاص. الين ترتيب واحد مكيف 2 مكيف. اوكي شوف انت، انا 100 شغل ركب، ما في مشكلة. هذا معي 5 كله برا، outdoor كله برا. اوكي الين انا ركب فيشر. واحد فيشر ركب. الين ركب سكرو. الين ركب هذا حديد. شوف حديد ركب. هني الين واحد سكرو ركب. بعدين انا شوف ميجرمنت. هذا سيدا لا ما في سيدا، لازم هذا شوية تحت ماي، بعدين كله مايرو. اوكي شوف الين انا ميجرمنت. هذا تحت شوية ميجرمنت تحت. الين شوف اوكي ميجرمنت خلاص. بعدين انا هبرة وين هبرة. شوف الين ميجرمنت خلاص. الين انا هبرة 6 هبرة. بعدين حديد ركب. اوكي الين كله حديد ركب. الين انا شوف ميجرمنت 100 لا ما في 100. شوف الين كله اوكي ما في مشكلة. حديد هذا شوية تحت، هذا ماي، بعدين رو برا كله اوكي 100. اوكي الين انا سكر حديد 100. الين سكر خلاص. الين انا حبرة. هذا داخل برو، outdoor indoor 5 connection. هني هذا تابو. هذا خلاص. الين انا بطل مكيف. شوف انت هذا مكيف 3 طن. اوكي هذا مكيف سوبر جنرال. هذا شركة زين ما في مشكلة. هذا شركة كله شركة زين. مكيف سوبر جنرال او جنرال 100 مكيف. هذا ما في مشكلة. هذا زين شركة. اوكي ما في مشكلة. انا الين ترتيب خلاص. اوكي انا فيسبوك بيج في موجود، يوتيوب channel موجود. اوكي فيسبوك بيج فولو. بعدين بطل حديد. بعدين شوف غير ترتيب. اوكي الين بطل حديد. الين شوف انا غير. الين واحد مكيف راكب خلاص. الين ثاني واحد شغل. اوكي واحد خلاص ركب. الين ثاني واحد الين شغل. اوكي هذا ما في مشكلة. هذا مكيف زين. اي شيء كله مكيف زين. سوبر جنرال شركة. اوكي ما فيديو فيسبوك بيج يوتيوب كله موجود. نيم ابراهيم خليل ريفون. اوكي شير سبسكرايب كله. اوكي تمام. الله حافظ. السلام عليكم ورحمة الله